كانت بتتمشى في القطر ووقعت بين عربيتين وجسمها فضل يتنفض جامد. شافتها المضيفة وحاولت تساعدها وتتصل في المضيف التاني، لكن اتفاجئت إن البنت وقفت بعد كده واتحولت لزومبي وهجمت عليها واتحولت هي كمان، والبنتين بدأوا يهجموا على ركاب العربية، واللي بيتعض منهم بيتحول لزومبي هو كمان. سوان كانت عاوزة تدخل الحمام، لكن بتلاقي راجل واقف مستني مراته الحامل تخرج من جوه وبيقول لها تروح لحمام تاني. في الوقت ده أبوها بيصحى على رن التليفون وبيشوف في الأخبار عن حالات الشغب اللي ملت العاصمة وإن في وباء بيصيب الناس. بيروح يدور على بنته. لما بيوصل للعربية اللي فيها سوان بيلاقي العربية كلها بقت زومبي. بياخد سوان وبيهرب بسرعة بيها من جيش الزومبي اللي بيجري وراهم، والناس بدأت تهرب من العربيات بتاعتهم. الراجل ده حس بقلق وخبط على مراته تطلع بسرعة، وبيهربوا بسرعة وبيقفلوا باب العربية عليهم قبل ما الزومبي يوصل لهم. بيلاحظ ساكو إنهم هجموا عليهم لأنهم شايفينهم، فاستخدموا ورقة جرايد علشان يحجبوا نفسهم عن الزومبي، وفعلا الزومبي هديوا بعد ما بقوا مش شايفين حد منهم. سواق القطر بيكلمهم في الميكروفون وبيقول لهم إنهم مش هيقفوا في المحطة الجاية، وإنهم هيقفوا في اللي بعدها لأن الجيش محاصرها وهيأمن كل اللي في القطر. واحد من الركاب بيقول له أنت عارف إيه اللي بيحصل؟ فبيقول لهم إن ده أمر جاي من القيادة، وإن اللي بيحصل في القطر دلوقتي بيحصل في كل المدن. بيفتحوا السوشيال ميديا وبيعرفوا إن في وباء بيحول الناس لزومبي، وإن كل اللي بيتعض من شخص مصاب بيتحول هو كمان لزومبي. ساكو بعد ما اطمن على بنته بيحاول يتصل على والدته علشان يطمن عليها، بتقول له ياخد باله من نفسه ومن بنته، وبيسمع بعدها أصوات غريبة فبيعرف إن والدته اتحولت هي كمان. بيتماسك قدام بنته وبيطلب منها تقعد على الكرسي وتستناه، وبيروح للعربية التانية وبيكلم واحد من معارفه جوه الجيش وبيقول له إنه مع بنته في القطر اللي رايح للمدينة وعاوز منه خدمة. فبيقول له إن الجيش هيعزل الناس داخل الحجر الصحي، وبينصحه أول ما يوصل ياخد طريق الميدان الشرقي وهو هيبلغ رجالته. فبيشكره على الخدمة دي، وبيلاحظ إن الراجل المتشرد بين الكراسي وسمع المكالمة.